نرجع مرة ثانية نكمل. The region within the nucleolus. زين، مصطفى عماف. قلنا اكو cell، اكو nucleus، واكو nucleolus. ها nucleus، زين، هاي بيها regions، بيها the major part of the nucleolus are one or more pale staining nucleolar organizer DNA sequence. هذا كله اسمه nucleolar organizer DNA sequences of bases coding for ribosomal RNA. احنا شنو قلنا؟ قلنا هذا DNA نستنسخ عليه، شنو نطلع؟ نطلع RNA، مو صحيح؟ ال RNA اللي نستخدمه في تكوين الرايبوسوم، اللي قلنا 60S وال 40S، يسمونه ribosomal RNA. هذا ال DNA، ال RNA، ال DNA اللي يكون هذا ال RNA هذا موجود هنا، زين، اللي هو يسمونه Nucleolar Organizer DNA Sequences of Base Coding RNA، Ribosomal RNA. زين، parse pars fibrosa, which consists of primary transcripts RNA genes. This region composed of ribonucleoprotein fibers and closely associated with the nuclear organizer. يعني ال pars fibrosa يسموه fibrosa، يعني بمثل ال fibers، يعني هنا شلون هاي مثل ال fibers. زين، هذا شنو؟ هذا المكان اللي تصير بيه هاي العملية بالضبط، تصير بيه هاي العملية، يعني هسه عملية جارية هنا. يعني هذا المكان، خلينا نرسم بصورة أوضح. هذا بيه موجود DNA. زين، هاي العملية اللي هو ال RNA جاي يطلع حاليا من ال DNA، جاي يستنسخ. هاي العملية يسمونها هنا تصير بال pars fibrosa، وسموها fibrosa لأن يصير بيه مثل fiber، مثل الخيوط، اللي هو هذا primary transcripts يسمونه هذا، يعني النسخة الأولى من ال RNA. زين، ribonucleoprotein fibers اللي هي النسخة الأولى من ال RNA اللي بعدين راح يصير ribosomal RNA. Pars granulosa consists of 15 إلى 20 nanometer granules. راح يصير عندنا شنو؟ راح يصير عندنا knob granules that represent maturing ribosomal subunits. يعني هاي بالضبط توصف لك عملية تصنيع شنو؟ ribosomal subunits. يعني هذا ال DNA هنا شو يسمونه؟ Nuclear Organizer DNA Sequence. راح يصنع لنا ال RNA اللي هو يسمونه pars fibrosa، وال mature ribosomes راح نشوف على شكل granules هنا شلون النقط. زين، هاي النقط هي عبارة عن ribosomes كاملة. زين، ribosome subunits كاملة، وبداخلها شنو؟ بداخلها ال RNA، هذا ال ribosomal RNA اللي هو هذا يجي يطب بداخلها. زين. عذرا على المقاطعة. فال nucleolus شنو بيها؟ بيها، خلينا نقول هاي nucleolus، بيها nuclear organizing sequence اللي تكون pale. معظم ال nucleolus مكونة من فد pale area اللي هي شنو تحتوي على؟ تحتوي على ال DNA اللي راح يسوي لنا ال RNA، ال ribosomal RNA. هذا ال DNA يسمونه nucleolar organizer sequence، nucleolar organizer DNA sequence. زين، الجزء الثاني من ال nucleolus هو ال pars fibrosa، اللي هو شنو يصير؟ شلون ال fibers بيه، شلون ال threads، شلون الخيوط. وبالضبط هي هاي خيوط اللي هي شنو؟ هن هذني ال ribosomal RNA اللي استوى جاي يستنسخ من ال DNA. زين، ووراها شنو راح يصير؟ احنا عندنا قلنا الرايبوسوم متكون من هو 60 S وال 40 S، متكون من بروتين و RNA. زين، ال protein part، القسم البروتين يصنع بالسيتوبلازم ويجي يطب بال nucleus ويجي يوصل الى وين؟ الى هاي المنطقة اللي هي شو اسمها؟ اللي اسمها، خلونا بغير لون لا يصير خلط بالموضوع، هذا اللون. يصنع بال nucleus، بالسيتوبلازم، ويجي من السيتوبلازم يطب وين؟ بال pars granulosa، يوصل لل pars granulosa على مود يلتقي بمن؟ يلتقي بال RNA، ribosomal RNA اللي استوى متصنع، وهذا ال ribosomal RNA يتحد بيه ويسوي لنا ال mature. mature يعني ناضج، mature ribosomal units اللي هي متكونة من بروتين P و RNA. زين، يصير بهاي المنطقة هيج، فسموه شو يصير؟ سموه granulosa. يعني شنو؟ يعني pars granulosa، يعني محبب. زين، The network formed by the granulosa and pars fibrosa is called nucleonema. Nucleonema يعني هاي المنطقة اثنيناتها يسمونها nucleolema، nucleonema. خوش اسم مال البنية. And the DNA that is responsible for the synthesis of the ribosomal subunit is localized in the interstices of that network، يعني حواليها أو تقاطع وياها. The function of the nucleolus is to transcript DNA into ribosomal RNA and assemble the RNA into the ribosomal subunit، بالضبط مثل ما شرحت لكم. The creation of ribosomal RNA is important because the ribosomal RNA makes up ribosomes, which are responsible for protein synthesis in the cell. الرايبوسوم عرفنا شنو وظيفتها، هي وظيفتها تصنيع البروتين، وعملية صناعة ال ribosomes وين صايرة؟ صايرة بال nucleolus بمنطقة ال nucleonema. When DNA is transcribed into ribosomal RNA in the nucleolus, 3 or 4, depending on the organism, distinct ribosomal RNA are produced. These ribosomal RNA، هسه هنا جاي احكي على العدد بصورة يعني specific، شقد؟ 3 to 4 ribosomal RNA. These RNAs are combined with the proteins in order to assemble a large ribosomal subunit, large subunit اللي هي 60S. And small ribosomal subunit اللي هي ال 40S. The subunit are then exported from the nucleolus and the nucleus to the endoplasmic reticulum. تروح وين؟ على ال endoplasmic reticulum. وين بعد؟ على ال cell cytosol، cytosol يعني بال cytoplasm، in order to carry out the process of translation. Translation يعني شنو؟ ترجمة ال messenger RNA إلى بروتين، يسمونها translation، الترجمة of protein synthesis. هاي الصورة هي عن nuclear organizer units، pars fibrosa and pars granulosa. هاي شوفوها granulosa، شوفوا هذني، هاي fibrosa، هذني هاي ال fiber، زين، هاي fiber اللي هو شنو هذا؟ هذا شنو هو؟ RNA، ribosomal RNA. Nuclear matrix هو الجل اللي موجود داخل ال nucleus، semi fluid matrix that fill the space between the chromatin and the nucleolus، composed mainly of proteins، يعني الانزيمات اللي تساعد على عملية الترانسكريبشن، metabolites، ion، fibrous lamina. يعني when the nucleic acid and other soluble components are removed، a continuous fibrillar structure remains. يعني إذا شلعنا كل شيء من ال nucleus يبقى عندنا شنو؟ Fibrillar structure remain، forming the nucleoskeleton. This structure probably contribute to the formation of the protein base to which DNA loops are bound. يعني هو ال scaffold، هو السكلة اللي موجودة داخل ال nucleus على مود يرتبط بها ال DNA. ال DNA يفتر عليها، على السكلات هذني، يتشلب بيهن يعني. The function of the nuclear matrix is still being studied. In fact, it binds to hormones receptor and serves as a medium for diffusion of metabolites، larger molecules. يعني هواي تتصل بيه شغلات، تتصل بيه hormone receptor. راح تعرفون إذا سامعين هرمون الكورتيزول، كورتيزون طبعا مو الكورتيزول، الكورتيزون هرمون ال stress، هرمون الشد، يعني الكورتيزون اللي هو نفس الديكسين بس هذا المصنع من عنده. اي شيء بالجسم، هو اي شيء دواء يشتغل او اي شيء الجسم الخلية والجسم بشكل عام يشتغل على receptor ويعني شلون ملتقط، لاقط، وفد شي يحفز هذا اللاقط على مود يشغله. هذا اللاقط موجود بعدة أمكنة، موجود جزء على ال cell membrane، موجود جزء على ال nucleus، موجود بالسيتوبلازم، وموجود داخل ال nucleus. اللاقط مال الكورتيزون موجود بداخل ال nucleus. وين يتصل؟ يتصل بال lamin، بالعفو، بال nuclear matrix، زين. وهذا ما يفسر انه الهرمونات يعني وظيفتها كلش مثل ما تقولون متوزعة بشكل واسع في داخل الجسم، لان هي تشتغل مباشرة على ال DNA، فوظيفتها راح اشوفها كلش يعني التركيز مالها كلش قليل داخل الجسم، بس الفعالية مالتها كلش كلش قوية. The nuclear matrix composed of two parts: nuclear lamina و internal matrix protein. هاي صورته، nuclear lamina و matrix protein bound to 10 nanometer fiber. يعني هذا nuclear lamina هنا هيك. موجود بالاطراف وبيه امتدادات هيج ويتصل ببروتين، internal laminar protein هذا يسمونه. Chromatin. A chromatin is a complex of nucleic acid DNA and the protein histone. Chromatin ان ال DNA هيك على شكل حبل وراح يلتف على شنو؟ على هيستون، يجي هذا يلتف عليه هيك. هذا structure كله يسمونه كروماتين، اللي هو شنو؟ بروتين و DNA. اللي صار بيه condensation يعني يتجمع، يلتف اكثر عمود يسوي الكروموسومات during cell division. الكروموسومات ما تطلع عندنا بس بال cell division، بالحالة العادية موجود بس كروماتين. زين. It's found within the nucleus of eukaryotic cell, whereas the prokaryotic cells يعني prokaryotic cell ما عندها organization لل DNA، different organization عندها، يسمونه genophore, not chromatin, which found within the nucleoid. فد فرق بين eukaryotic وال prokaryotic DNA structure. ال prokaryotic عندها genophore مو كروماتين. It is usually arranged in repeating units of small particles called nucleosome. Nucleosome هو شنو هو؟ هو ال DNA thread، خيط مال DNA ومربوط ويا هيستون. الهستون هيك يصير بالضبط شلون البكرة، بس مكون من 4. زين، قطع وقطع فوق قطع، طبعا هذين هم 4 هنا جوا، بس هذا 1. وهاي القطعة جواها هم مثلهن. هسه راويكم صورة بيها. هذني كل واحد له اسم، مثل H2A وهذا اسمه H2B. طش للطش. هاي الفرة، هاي الفرة الوحدة اللي على الهستون هاي شوفوها بيها 150 base pair. يعني شنو؟ تعرفون ال DNA شنو؟ مكون من double strand، وال each strand بيها شنو؟ بيها base pair. يعني شنو؟ يعني adenine، cytosine، thymine، guanine. Okay، ال adenine راح يصير بي pair ويا ال thymine، وال cytosine راح يصير بي pair ويا ال guanine، thymine ويا ال adenine، وال guanine ويا السيتوسين. خوش، وهكذا. يعني هذين هنا يصيرون ال base pair. فانت تحسب 150 base pair 150 base pair هي هاي الفرة هاي على الهستون الواحد. زين. هذا structure شو يسمونه؟ Nucleosome. زين، ابو 150 base pair. Each nucleosome has a larger linker histone H1 that binds both wrap of the DNA and the surface of the core. يعني هسه مو صارت عندنا هاي اللفة اللي مساع وصفناها احنا، صار عندنا هذا الهستون هيج صاير، زين، مثل البكرة، وعليه ال DNA ملفوف. زين، تجيب لك 4 من هذني وتحطهن وحدة بصف الثانية. وحدة هنا وهم عليها ال DNA مالتها اللفة، ووحدة ثالثة، ووحدة رابعة، وحدة بصف الثاني. زين، هذني كلهن تربطهن بيمن؟ تربطهن بقصبة بالنص. هاي القصبة بالنص شو اسمها؟ اسمها H1 أو هيستون رقم 1. زين، تربط لك 4. هذا الترتيب، أسأل عليكم إذا حصلنا فيديو. The series on nucleosome in chromatin is also associated with many diverse non-histone protein with a wide variety of enzymatic function. These nucleosomes are arranged into helix, become coiled around an axis to form chromatin fiber, which then more condensed to form chromosome. النوب يعني يحكي على التلفلف ال DNA على مود يصير كروموسوم. زين، euchromatin و heterochromatin. Euchromatin اذا هاي ال nucleus شفت بيها فد مكان طوخ، هذا heterochromatin، hetero، وفد مكان فاتح هذا euchromatin، euchromatin. ال euchromatin ال active وال heterochromatin is not active. ليش؟ يعني انت ال heterochromatin انت من تجيب ال DNA وتخليه واحد بصف الثاني، شنو راح يصير؟ راح يصير لونه طوخ. زين، هذا بعد تقدر تسوي له استنساخ؟ انت من تستنسخ فد شي غير تفكه، تفتح الدفتر وتفكه وتستنسخه، فهذا ما يستنسخ، هذا inactive، not active. بينما ال heterochromatin اللي يكون شنو؟ يكون pale، يعني مو طوخ، فهذا شنو يصير؟ هيك ال threads مو ما مربوطة كلش، راخية، فهذا تقدر تستنسخ من عنده ال RNA، لذلك هو يكون active. زين، هذا الفرق بيناتهم، euchromatin وال heterochromatin. The distribution of this condensed chromatin include three locations. جاي احكي على ال heterochromatin، وين موجود؟ موجود marginal eye nucleus، وهذا ال heterochromatin موجود marginal هنا بال margin، يسمونه marginal chromatin. Karyosome، it form patches scattered in the nucleoplasm، يعني هنا شوية هنا شوية، هذا شو يسمونه؟ Karyosome. Nuclear associated chromatin is found as a rim condensed chromatin in association with the nucleolus. Nucleolus خلينا نقول هي هاي بالنص، وعليها rim يعني شلون حلقة، هذا nuclear associated chromatin، وهذا karyosomes والله، وهذا marginal chromatin. خوش. Chromatin DNA is a major form of DNA in the cell and carries most of the genetic information. Within the chromatin there are sites of RNA synthesis where the synthesis of precursor messenger ribosomal and transfer nucleic acid. Okay، ماكو مشكلة، معلومة مو جديدة. The amount of euchromatin and heterochromatin usually indicate the metabolic activity. يعني الخلية اللي بيها هواي protein synthesis شو راح يكون بيها عالي؟ ال eu لو ال heterochromatin؟ ياهو ال active؟ Euchromatin active. زين، راح يكون بيها عالي، يعني ال nucleus مالتها شلون راح تكون؟ راح تكون لونها خافت، يعني هي active. The cell with the light nuclei with few heterochromatin are more active, where DNA surface more available for transcription of genetic information. يعني ال DNA بيها مفتوح، الخلية اللي ال nucleus مالتها خفيف، يعني مو dark. هذا الصورة توضح ال euchromatin وال heterochromatin وال nucleolus. زين، هذا شو يسمونه وهذا شو يسمونه وهذا شو يسمونه؟ انتم جاوبوا عليه السؤال. sex chromatin، احنا نعرف انه ال DNA مالت الانسان ينظم على شكل كروموسومات. كم كروموسوم عندنا؟ 64 كروموسوم. Arrange in pairs. زين، من عندها يعني شنو arrange in pairs؟ يعني اكو بيها كروموسومات طولها مثل ما تقولون متساوي، فيصير pairing بيناتها. يعني شلون وحدة صاحب كروموسوم يصاحب الآخر. إن 64 كروموسوم، 22 pair. زين، هذا ال pair الأول، هذا ال pair الثاني، وهذا الثالث، وهذا الرابع. زين، هذا جاي من الأم وهذا جاي من الأب. عفوا، هذا جاي من الأب. خوش. نوصل إلى 22 pair. 22 pair يسمونه autosomal، اللي هي ما لها غرض بالتحديد جنس البشر. آخر pair اللي هو ال X Y، أو إذا ولد إذا بنية X X. زين، آخر pair هذا يحدد لك الجنس الطفل. زين، بالمرأة واحد من هاي الإكسات inactive يسمونه ال Barr body. ليش يسمونه Barr body؟ لأن يكون واحد من الإكسات هيك صاير شكله، خلينا نقول الثاني هالطولة صاير صغيرون ملفوف، كلش ملفوف inactive. زين، وين نشوفه هذا؟ Inactive in male. قلنا هذا الحكي كله. Barr body appears clearly in epithelial cell as a small granule attached to nuclear envelope. وين؟ بال epithelial cells. وين؟ ب nuclear envelope. بالخلايا ال epithelial يعني السطحية، هاي الخلية وهاي هنا تشوفه ب nuclear envelope. زين، squamous cell epithelial cell that lining the internal surface of the cheek buccal cavity، يعني الخد من جوا هم راح تشوفه. بال blood smear، بال white blood cell. ال white blood cell شلون يصير ال nucleus مالتها؟ هيك محب lobuled، يعني مكونة من عدة فصوص. واحد من الفصوص راح يطلع هيك مثل ال stick من عندها وهيك يصير. هذا هو ال Barr body. مهم ال Barr body في دراسة ال Klinefelter male و Turner syndrome female. Turner هي female بس واحد من ال X كروموسومات مفقود، كلش ما موجود، او يعني ما موجود. يعني ال female لازم عندها Barr body، اذا female ما عندها Barr body هاي Turner syndrome، يكون شكلها يعني مميز. بحثوا صور Turner syndrome و Klinefelter وشوفهم شلون صايرات. زين، او شوف لك واحد زلمه وتفحص الخلايا مالته تشوف عنده Barr body. زين، هو شلون زلمه شلون عنده Barr body؟ اذا عنده X زايد. وهاي هي الصورة، هذا ال Barr body هنا، هذا ال Barr body. زين، وخلصت محاضرتنا، وشكرا لحسن الاستماع. وعدتكم فد شي اراويكم اياه، ها الهستون جوجل. Uncoiling of DNA. اكو فيديو عليه كلش حلو. وين ال videos؟ هذا coiling، هذا. In this animation, we'll see the remarkable نص الصوت وانا اسوي لكم narration. هنا تشوفون هذا الكروموسوم، هذا ال DNA، double strand DNA. زين، شوفوا هذا double strand، هذا واحد وهذا strand الثاني، و double helix. شوف مفتر هيك helix، وهنا ال base pair تصير. زين، هذا ال base pair جاي تشوفونه. Okay. نرجع مرة ثانية. راح يجي هنا شو يسوي؟ راح يجي الهستون. شوفوا هذا ال H، واحد من ال H ات، H2 او H1، يجيك هناك H2، H3، H2A، وراح يلتف عليه. هذا 150 base pair، هذا يسمونه nucleosome. 150 base pair يفتر عليه، واحد بصف الثاني، يتجمعن أربعة سوا. اللي يجمعهن شنو هو؟ ال H1. أربعة سوا. شوف هسه ذني واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، بنصهن شنو؟ ال H1. 30 nanometer chromatin fiber صار عندنا هسه. هذا ال fiber راح شنو؟ راح يلتف على روحه ويسوي حبل، وهذا الحبل راح يفتر يلف مرة ثانية. شوف شي يلف شي، وهذا راح يلتف بعد أكثر. زين، يلتف. شوف العملية شقد معقدة. صار شنو؟ صار الكروموسومات اللي جاي نشوفهن هنا. هاي بداخل الخلية، هاي عملية انقسام الخلية، metaphase. شوفوا metaphase chromosome راح ينقسمن anaphase، تنقسمن، شي راح منا وشي راح منا. Cytokinesis يعني انقسام الخلية، انقسمت الخلية هسه. شوفوا ذابوا، رجعوا انفتحوا من جديد. شكرا لحسن الاستماع.